مفيش حاجة تيجي كده. انت بتعمل هنا ايه يا نانسي يا سيد؟ قلت اخد الهدمه فمين عشان عندي مصلحه بكره. طب ما تغسل في الغساله ال جي الفولت اوتوماتيك. اسكت يا شوقية، ما طلعت بايظة. بايظه؟ ما هي شغاله اهي. شغالة فين؟ أنا فين الصوت بتاعها؟ ها؟ يا جاهز، دي غساله سايلم. سايلنت ملهاش صوت لانها بالدايركت درايف تكنولوجي. على كبال يعني. غسالات ال جي بالدايركت درايف تكنولوجي اقل اهتزاز والوحيده بضمان 10 سنين. ما تركب لها من السايلم بتاع الغساله في مناخيرها. اختي برضو. مفيش فايده. ال جي الكل اتفق عليه.